الحمد لله لا يحيط بحمده حامد ولا تفي بقدره المحامد. سبحانه عظيم الشأن واسع السلطان، لوجهه جل وعلا سبحات الجلال، وله كل الجمال. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أصدق كلمة فاهت بها الشفاه ونطقت بها الأفواه. ونشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله، العارف بالله حقًا، المتوكل عليه صدقًا وعدلًا، المتذلل له تعبدًا ورقًا. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القرار. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الكرام، استعمال الخلق الجميل والتحلي بمكارم الصفات واجتناب المحرمات والمشتبهات، كل ذلك دليل على حقيقة الأدب مع الله، الأدب الذي هو أصل في كل خير. الأدب يا عباد الله سلوك الأنبياء وشعار الأتقياء، ما استعمله امرؤ إلا ارتفع، وما جانبه أحد إلا وضع. وإذا كان الأدب مع الخلق من أجل المهمات، فالأدب مع الخالق العظيم أعلى الصفات وأجل الحسنات. إخوة الإيمان، كلمات معدودات تهز الكيان وتوقظ الوجدان، تلين لها القلوب القاسية وتصحو معها النفوس الغافلة. قالها أول رسول من أولي العزم من الرسل وأبو الأنبياء أجمعين، وعظ بها قوماً عبدوا غير الله تعالى واستنكفوا وأعرضوا عن دعوة الحق وأصروا واستكبروا استكبارا. فقال لهم نوح عليه السلام واعظاً ومذكراً: ما لكم لا ترجون لله وقارا. يا مؤمنون، ما أحوجنا أن نتخلق بخلق التعظيم والتوقير في قلوبنا ونربي المؤمنين عليه. عباد الله، كم نحن بحاجة لهذه الموعظة البليغة، وقد أخذتنا الدنيا بملهياتها وأمطرنا بالشهوات، والتفت علينا الشبهات، وتنافسنا على المظاهر حتى فترت عبادتنا فلم يعد لها طعم وحلاوة، وتجرأت على الخطايا جوارحنا فلم يكد كثير منا يستشعر عظمة الله إلا من رحم. تأملوا عباد الله، تأملوا قول النبي الأكرم عليه أفضل صلاة وأزكى سلام: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا. ويقول صلوات ربي وسلامه عليه: تعرض الفتن على القلوب كالحصير عودا عودا، فأي قلب أشربها نكت فيه نكتة سوداء. أتدرون ما عقوبة هذا القلب؟ يكون أسودا مربادا كالكأس المقلوب، لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هواه. هذا والله ما نخشاه يا مؤمنون، أن تموت الغيرة في قلوبنا على دين الله تعالى، فلا نكاد نميز المعروف ولا ننصر أهله، ولا نكاد ننكر المنكر ولا نسعى لتغييره. ونحن الأمة الخيرة في دينها وأمرها ونهيها. عباد الله، ألا وإن من أعظم مقامات الأدب مع الله مقابلة نعمه بالشكر والثناء والدعاء، وبالتواضع لله المنعم المتفضل، وعدم الجحود والكفر والنكران.
فسليمان عليه السلام لما آتاه الله من كل شيء ووهبه ملكا لن ينبغي لأحد من بعده قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. ونبينا محمد لما أكرمه الله بختم الرسالة وتثبيت ملكه وفتح مكة دخلها مطأطئ الرأس متواضعا خاشعا لله تعالى ودائما ما يردد أفلا أكون عبدا شكورا. بهذا أمر المؤمنين الله أنه كلما تجددت لهم النعم أن يزيدوا في الشكر والذكر. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. يا عبد الله تذكر قوله ما لكم لا ترجون لله وقارا. فما الذي يطغيك على دين الله تعالى أو التلاعب بشرعه المتين؟ يا من طغى أنت ذرة في الأرض وهذه الأرض يقبضها الرحمن يوم الدين ويقول سبحانه أنا الملك أين الجبارون أين المتكبرون؟ أفلا تعقلون يا مؤمنون؟ ولقد ربى نبينا أصحابه على تعظيم الله وإجلاله فكان الواحد منهم قريبا من الله رقيق القلب غزير الدمعة سريع الأوبة. قال أنس رضي الله عنه خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال عرضت علي الجنة والنار فلم أرك اليوم في الخير والشر ولو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. فما أتى على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أشد منه لقد غطوا رؤوسهم ولهم خنين. فقال عمر رضي الله عنه رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. اللهم اجعلنا ممن إذا أعطي شكر وإذا أذنب استغفر وإذا ذكر تذكر. والحمد لله القائل إنا كل شيء خلقناه بقدر. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة ونفعنا جميعا بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله فاطر الأكوان وباريها رافع السماء ومعليها خالق الأنفس ومسويها وكاتب الأرزاق ومجريها. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكبير المتعال ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله دل على الخير وحذر من الغواية والضلال. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى جميع الصحب والآل ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المآل. أما بعد فأوصيكم ونفسي بتقوى الله وتعظيمه. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. المسلم يعلم اطلاع الله تعالى عليه فيمتلئ قلبه مهابة ووقارا فيخجل من معصيته ويبادر بالتوبة إليه. وهذا من أعظم الأدب مع الله تعالى. فالله سبحانه يعلم ما تسرون وما تعلنون. يتأمل المسلم في ألطاف الله تعالى عليه فيطمع في المزيد من فضل الله فيتضرع بالدعاء وبصالح القول والعمل. الله لطيف بعباده. ينظر المسلم إلى شدة بطش الله وأليم انتقامه وسرعة حسابه فيتقيه بطاعته ويتوقاه بعدم إغضابه ومعصيته. قال تعالى وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا. وقال عز من قائل عليما وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول
فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. أيها المسلمون، ما حالنا حقا وصدقا مع قوله: ما لكم لا ترجون لله وقارا؟ والله لو رسخ ذلك في قلوبنا لما كان بيننا من يسمع النداء للصلاة ثم يرضى أن يكون مع الخوالف. أين هؤلاء من قول نبينا صلى الله عليه وسلم: من سمع النداء فلم يجبه فلا صلاة له إلا من عذر؟ أما والله لو عظمنا الله حق التعظيم لما تخلف واحد منا عن صلاة الفجر مع جماعة المسلمين. فأثقل الصلاة على المنافقين صلاة العشاء والفجر. أيها المؤمنون، لو عظمنا الله حق التعظيم لقمنا غيرة لدينه وذبا عن شريعته. فالصادقون هم الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. فمن تنقص من الدين وتلاعب بأحكام رب العالمين وجب الرد عليه والأخذ على كلتا يديه. أيها المؤمنون بالله ربا وبرسوله نبيا، ما قدر الله حق قدره وما عظمه حق تعظيمه. من استخفى من الناس فإذا كان معهم كان ناسكا متنسكا، وإن غاب عنهم كان فاجرا متهتكا. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله، وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول، وكان الله بما يعملون محيطا. قال الإمام السعدي رحمه الله: من ضعف إيمانهم ونقصان يقينهم أن تكون مخافة الخلق عندهم أعظم من مخافة الله، فيحرصون على عدم الفضيحة عند الناس وقد بارزوا الله بالعظائم ولم يبالوا بنظره إليهم، وهو معهم بالعلم في جميع أحوالهم. فقد جمعوا بين عدة جنايات ولم يراقبوا رب الأرض والسماوات، ومع هذا لم يعاجلهم بالعقوبة بل أمهلهم وعرض عليهم التوبة وحذرهم. أخي الكريم، من رضي بالمنكرات أو أرسل طرفه على محارم الناس ورضي بتتبع عوراتهم وهتك حرماتهم ألا يعلم أن الله يغار، وغيرة الله أن تنتهك محارمه؟ أين تعظيم الله يا من يقلبون أبصارهم في المواقع الإباحية والقنوات الهابطة؟ لو عظمنا الله حقا لاستحيينا منه أن يرانا حيث نهانا أو يفقدنا حيث أمرنا. يا أهل الإيمان والطاعة، إجلال الله تعالى وتوقيره أساس الانقياد والطاعة والطريق الموصل لمقام الإحسان بأن تعبد الله كأنك تراه. تعظيم الله يورث عزا وثباتا ويبعث على الإخلاص والتوكل والصبر والرضا، وكلها أعمال يحبها الله ويرضاها ويجزي عليها الجزاء الأوفى. اللهم املأ قلوبنا بحبك وتعظيمك وخشيتك في الغيب والشهادة يا عليم يا خبير. اللهم إنا نسألك قلوبا سليمة وأعمالا مستقيمة. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى، وأصلح له بضانته وأعنه على أداء الأمانة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان، اللهم انصرهم في سوريا وفي بورما وأركان. اللهم اجعل لهم من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية. اللهم أبدل خوفهم أمنا
وفقرهم غنى وذلهم عزا ونصرا وتمكينا يا رب العالمين. اللهم عليك بعدوك وعدوهم، اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم لمن خلفهم عبرة وآية. يا عزيز يا جبار يا منتقم، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.